everybody. Yo, what's up everybody، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم يزن ضيف معنا. Hey. اليوم رح نصور فيديو مع يزن وراح نفرجيكم لباس يزن للصيف ونفس الوقت كمان للعيد، لانه قبل احنا ما اشترينا له لباس للصيف، وهي اول مرة نشتري لباس للصيف. وطبعا حابة اقول رمضان كريم علينا وعليكم، وانا صايبتني حازوقة فما بدي اشرب مي مشان ما اروح اتعب. Okay، فهلا رح نفرجيكم لباس يزن للصيف، وبدنا قبل ما نبدا الفيديو تضغطوا على زر ال like، share، subscribe، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس مشان هالحلو يزن. فيلا let's go. Okay، وين نبدا؟ Okay يلا نبدا من هون، وميناس رح تفرجيكم شوي وانا رح فرجيكم شوي. Okay. طبعا نصهم طقومة وهدول كنزات عاديات، فهدول طقومة. طعومة. طبعا اولا هاد شورت بجنن، شورت اصفر صورت، وكمان في مرة انا شورت اصفر مع هاي الكنزة اللي بتجنن كمان لونها شوي اصفر من رح يطلع حلوين مع بعض هدول. طبعا هدول طقم فكثير حلوين، صيفي كمان حلو. ايه خلينا نحطهم هون. واللبسة الثانية هي oh my God يا انا تحمست. هي هذا القميص الابيض والازرق ميكي ماوس، وهذا كمان يا زلمة هذا مع علي خلص هيك. هذا البنتكور كمان عليه طبعات ميكي ماوس، يمكن مبين ما بعرف، كمان كثير حلو. كثير حلو. يلا اللي بعده هيك. عن جد كثير حلوين، اكتبوا لنا تحت بالتعليقات اذا حلوين ولا لا. وهذا كمان هذا طقم هيك كنزة ومع هاي البنتكور، وهي الطاقية بتجنن، شوفوا ما احلاها عن جد كثير حلوة. هي حلوة صح انس؟ ايه شورت وكنزة وطاقيته. ايه وهي كمان نفس الشيء، كمان طاقية وكل شيء يعني طقومة، يعني كل شيء جاي مع بعضه، بس انه غير شكل، انه ارنب. ايه يا كثير cute. هذا كمان حلو يعني. وهذا يعني هلا الجو يعني عم بيصير كثير حلو، فمشان هيك يعني يقدر يلبسهم هلا. ايه وطبعا يزن عم يكبر زيادة عن اللزوم، ف فعم نشتري له يعني اغراض شوي كبار عليه. وفي هاد كمان افرول كثير كثير حلو، كمان ارنب مثل هداك الطقم، بس هاد انه افرول بس ايه. كثير كبير يعني، يمكن ما بيقدر يلبسه هلا، بس انه جديد يعني. ايه شفناه حبيناه وجبنا له اياه. ايه وهذا الطقم بجنن، هذا عن جد اكثر واحد انا حبيته. هذا الطقم وهذا معه طاقيته. ايه مع طاقيته، عن جد كثير حلوين. وشوف اللون، الالوان حلوه هيك، حابب انه نحن العيله كلها تلبس نفس اللون ونطلع لغرب. ايه انا كمان عندي نفس اللباس تقريبا، كمان مثل هذا اللون، وكنزه مثل القميص نفس اللون يعني ابيض وبنفسجي. ايه وهي الطاقيه مثل ما انتم شايفين كثير حلوه و cute وتلبق معاهم. ايه هن كلهم طقم يعني ما خلينا نلبسها ليزن. ايه صح، خلينا نلبسها يزن. لا بالمقلوب. لا هيك هيك حطوا لنا like، share، subscribe. Okay هلا رح نبدا بالكنزات اللي عاديه يعني ما في معاهم. خلينا نفرجيهم اياها. هاي الكنزه القميص الصيفي كمان كتير حلو. ايه. والرسمات عليه بتجنن يعني يلفت النظر. بنقدر كمان نحن انه نطبق له بنتكور مثل هدول ايه. وغير يعني غير. يلا وهذا قميص يزن، هدول كلهم كلهم لك. هذا قميص يزن كتير حلو مثل ما انتم شايفين، مخطط كتير حلو، لونه للصيف. وهون في شجرة كتير حلوة. Yes. وهذا يلا فرجيهم يلا. هذا كتير بحبه يزن، قميص يزن لانه بيتغير من هون كثير حلو. بس فرجيهم اياه. هذا هيك هدول هيك الزرفات اللي فوق بيتغيروا هيك كمان هذا بجنن. Yeah وهذا القميص كمان كتير حلو، هذا اكثر واحد حبيته بين هالكنزات، كتير حلو مثل ما انتم شايفين، كتير حلو. خذ يزن. وكمان نقدر نلبق له بنطلون او بنتكور، نفس الشيء. وهذا القميص مع بنطلون اسود بيطلع بجنن. هذا عن جد حلو وملخبط. محطوط عليه موتر هون وملمسه عن جد كثير حلو. فهذا كمان مع بنطلون اسود بيطلع عن جد بجنن. واذا اذا انتم عم تسالونا انه شو مناسبة انه واذا عم تسالونا مشان انا وانس انه الاغراض، كمان احنا رح نشتري اغراض للعيد وللصيف. ايه وانا كمان اشتريت، بس رح فرجيكم اياهم بالفيديو الجاي او اللي بعده ان شاء الله. انا لسه ما اشتريت ولا اي شيء، رح روح مع ماما ان شاء الله. رح اسوي لكم فيديو كثير حلو، رح نروح على مكان. هذا مشتريات يزن للصيف وللعيد. نحن ان شاء الله رح نسوي لكم مشتريات، رح يجوا ان شاء الله. يعني مشترياتي انا ومشتريات ميناس لهم كل واحد فيديو لحاله ان شاء الله. وحطوا لنا اكبر like. هدول ما هدول شربات يزن كلهم جداد، كلهم جداد وحلوين، وهذا مبين عليه كبير شوي عليه، بس وهدول هدول حلوين، وهدول شفافين يعني شربات عن جد كثير cute. انا بحب الجرابات اكثر شيء. هدول لك، هدول لك، اعطيني اعطيني اعطيني. وهذا هذا ايضا وبس. طبعا مثل ما هلا من شوي فرجيناكم كل مشتريات يزن، وان شاء الله حبيتوهم وعجبوكم. وطبعا فجروا هذا الفيديو لايكات، وانا كثير بحبكم، واكيد لا تنسوا تضغطوا على زر ال like، زر subscribe، وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. وانا بدي اقول شغله، حابة نوصل ل 500,000، 50، خلينا على 50، بعدين على 500. انا حابة اوصل لل 50,000 قبل العيد، عن جد كثير حابة هالشيء، وبدي اوصل قبل العيد مشان نوزع لكم التليفون السامسونج ال A80. لساته فوق عم يستناكم لحتى تشتركوا بالقناة ونوصل لل 50,000 مشان نسوي سحب عليه، ويمكن انت او انت او انتوا هلا اللي عم تشوفوا الفيديو تربحوا وتكون احلى هديه يعني. وليش عم اقول لكم قبل العيد؟ مشان بالعيد اذا وصلتونا لل 50,000 عن جد كثير شغله حلوة انه بالعيد تاخذ عيديه يعني. تكون عيديه. المهم فهاد كان نهاية الفيديو، ان شاء الله عجبكم حبيتوه. اذا حبيتوه لا تنسوا تضغطوا على زر ال like وال share و subscribe، ونشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي او بمشتريات ميناس الجاي او مشترياتي انا الجاي للعيد. bye bye bye. يلا سوي لهم bye. يلا bye. هو بيعرف يسوي bye bye. please حطوا like مشان bye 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 bye. bye. نحن رايحين bye، نخلي يا زلمة. bye.